أهلا وسهلا فيكم. فيديو اليوم رح يكون عن واحدة من أسهل وصفات البراونيز. هالكيكة بصراحة كتير طيبة وأنا كتير بحبها، لهيك حبيت شارككم فيها. والأحلى من هيك إنها سهلة وسريعة ومكوناتها متوفرة بكل وقت. إذا حابين تعرفوا كيف عملتها تابعوا الفيديو للآخر. المقادير: كاسة سكر، نص كاسة طحين، نص كاسة زيت، معلقتين كبار كاكاو، معلقة فانيليا، نص معلقة ملح، ربع معلقة باكنج باودر، وبيض طين. هلا منجيب زبديتين. أول وحدة منحط السكر والزيت والبيضتين والفانيليا ومنحرك. الزبدية الثانية منحط الطحين والكاكاو والبيكنج باودر والملح وبنحرك. هلأ منضيف المقادير الجافة على السائلة ومنحركهم. هلأ منحط البراونيز بصينية الفرن ومنحمل الفرن على حرارة 180. مندخل البراونيز على الفرن وبننتقل للشوكولا. مقادير الشوكولا: نص كاسة زيت، نص كاسة سكر، نص كاسة حليب، 3 معالق كبار كاكاو، وبنضربهم بالخلاط. وهيك صارت الشوكولا جاهزة عندي. أول ما يطلع البراونيز من الفرن بننزلها عليه. هالشوكولا بصراحة كتير طيبة وعن جد بتمنى انكم تجربوها. لحتى نزين البراونيز فينا نحط فواكه أو مكسرات. أنا حبيت حط لها فريز. وهيك البراونيز صارت جاهزة عنا. بتمنى تكون الوصفة عجبتكم وبتمنى عن جد انكم تجربوها.